يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. नाराए तहकीक जश्न ईद मिलादुन नबी फैजान हजूर हाजाए हाजगान। अल्लाह है अल्लाह है अल्लाह है अल्लाह है अल्लाह है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين وعلى آلك وأصحابك يا أكرم الأولين والآخرين. الحمد لله منشي الخلق من عذاب ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. MashaAllah, that was Hafiz Junaid Sahab of Shibli reciting Qasidatul Burda. Alhamdulillah, before we move